شوفوا، اقلد وحدة، وحدة تقلدني. الى وحدة قلدتني لازم اكو شغلة انا سويتها عجبتها وقلدتني، ولا انا اقلد وحدة معناها سوت هاي الشغلة وانا حبيتها وسويتها مثل. مو انتقاصا من الشخص، يعني انت عبالك هسه من اجيت وقلتي لي تقلدين فلانه لو تقلدين علانه، عبالك انه راح اضوج؟ بالعكس بالعكس. لعد هو ليش اكو طاقة واكو social media واكو قنوات؟ الناس شنو يعني شو تسوي؟ غير واحد يستفاد من الثاني، واحد يتعلم من الثاني. بس انا ما دا افتهم هي هاي من هي البنيه. تحياتنا لها، جوز تطلع يعني معروفه، جوز تطلع مشهوره، جوز تطلع ممثله، جوز تطلع ما اعرف شنو. المهم.